السلام عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله حنا في تتمة الكور ديالنا بيولوجي فيجيتال بالنسبة ل اس في اي اس 2. دونك في الفيديو اللي داز كنا شفنا لانتروديكسيون على هاد الكور هذا اي لا سيستيماتيك ديالو، يعني كيفاش كيدير الكلاسيفيكاسيون لي فيجيتو. اليوم في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا بارتي الثانية واللي هي لي كورموفيت. بالنسبه لي فيجيتو حنا كنعرفوا انهم كينقسموا لنا لي فيجيتو اوكاريوت اي لي فيجيتو بروكاريوت. بالنسبه للبروكاريوت كيتصنفوا فيهم لي كيانوباكتيري اي لي باكتيري فوتوسينثيتيك. هادو يعني ما كنقراوهمش، حنا كنقراو دي فيجيتو اوكاريوت يعني اللي كيتصنفوا فيهم لي طالوفيت اي لي كورموفيت. بالنسبه للطالوفيت كيكون فيهم لي زالغ اي لي شامبينيون اي لي شين. هادو غادي نشوفوهم في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله. وبالنسبه لي كورموفيت كيكونوا فيهم لي زونجيوسبير لي غيموسبيرم اي لي بتيرودوفيت اي سبيريموفيت اي البريوفيت. بالنسبه لهادو حنا غادي نهضروا على الكورموفيت بالنسبه بصفه عامه، مي يعني لي تيب ديالهم غادي نديرو فيديو ديالهم بحدهم باش نعطيو الكاركتير كل وحده فيهم. دونك دابا بالنسبه لي كورموفيت بار ديفينيسيون يعني شنو هي لي كورموفيت؟ لي كورموفيت سو سون دي فيجيتو سوبيريور. Les cormophytes correspondant à un niveau de différenciation plus important. Ils possèdent des organes spécialisés, tiges et feuilles et racines, remplissant des fonctions déterminées que les cormophytes vascularisés ou non vascularisés. بالنسبة لي كورموفيت راه كيتعتبروا لنا لي فيجيتو سوبيريور اي correspondant à un niveau de différenciation. فيهم واحد التنوع اللي كبير بزاف et ils possèdent des organes spécialisés اللي وكيحتويونا على des organes spécialisés اللي فيهم تيج et les feuilles et les racines. Par exemple, إلا جبنا شفنا مع العكس ديالهم الطالوفيت غادي نلقاوهم سون اورغان سبيسياليزي، مي لي كورموفيت كيحتوينا على لي زورغان سبيسياليزي لي تيج اي فويل اي لي راسين. رومبليسون دي فونكسيون ديتيرميني اللي كيأديونا لي فونكسيون مختلفين وعلى حساب كل اورغان. هنا لي كورموفيت فيهم فاسكولاريزي اللي كيديروا لنا فاسكولاريزاسيون او نو فاسكولاريزي. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون ديالهم البلونت فاسكولاريزي عندنا سبيرموفيت اي بتيريدوفيت. بالنسبه لهادو كديرهم غير يعني كاكزومبل دي بلونت فاسكولاريزي. بالنسبه لي كاركتيرستيك ديالهم غنديروا لهم فيديو ديالهم بوحدهم. بالنسبه لي بلونت فاسكولاريزي عندنا سبيرموفيت اي بتيريدوفيت. بلونت نو فاسكولاريزي كاين بريوفيت سيتو. اذا هنا تعرفنا على لي كورموفيت، قلنا هي واحد لي بلونت كيتعتبروا لنا لي فيجيتو سوبيريور اي correspondant à plusieurs différenciations et كيحتوينا على et possède des organes spécialisés les tiges et les racines et les feuilles et كذلك فيهم vascularisés et non vascularisés. دابا غادي نحاولوا نتعرفوا على لي زاباراي ديالهم، لي زاباراي فيجيتاتيف et لي زاباراي reproductifs. إذا بالنسبة لاباراي فيجيتاتيف لي كورموفيت شنو كنسميوها وكيفاش كدير الكرواسونس ديالها؟ حنا عندنا لاباراي فيجيتاتيف دي كورموفيت اي كورميس. La croissance se fait au niveau d'assises spécialisées qu'on appelle méristemes ou assises terminaux ou axillaires. Les méristemes sont généralement localisés au niveau des bourgeons terminaux ou axillaires. بالنسبة لاباراي فيجيتاتيف توت لي كورموفيت كنسميوها لي كورميس، لهذا جانا الاسم لي كورموفيت. اي كيفاش كدير الكرواسونس ديالها ولا كيفاش كتنمو او نيفو داسي سبيسياليزي كون ابيل الميريستيم. يعني الكرواسونس ديالها كديرو عبر الميريستيم او لا او اسيس تيرمينو او اكسيلير. Les méristemes sont généralement localisés au niveau des bourgeons terminaux ou axillaires. يعني فين كيتواجد هذا الميريستيم ولا فين كيكون البوزيسيون ديالو. لي ميريستيم كيكون على لي بورجيون تيرمينو. مثلا الا خدينا واحد الغصن شي بلونط ولا شي شجره كيكون عندنا هنا في الراس كيكون هذا بورجيون تيرمينو. هنا كيكون عندنا ميريستيم اي دي بورجيون اكسيلير كيكونوا ما بين
الغصن اي لو فوي، يعني ما بين ديك الغصن اي الورق كيكون واحد البورجيون اكسيلير صغير. من تم كيبدا لنا الكرواسون لي بلونت او لا من تم كيتشكل لنا الميغيستيم. هنا بالنسبه للبورجيون تيرمينو كيزيدنا في الطول لي بلونت، اي لي بورجيون اكسيلير هنايا كيزيدنا في التفرعات لي بلونت. بحال مثلا كتلقى الغصن عنده تفرعات كيجينا انطلاقا من هذا. لهذا les méristemes sont généralement localisés au niveau de bourgeons terminaux et des bourgeons axillaires باش كتكمل الكرواسونس ديالها. هاد المعلومات هادو كيتحطوا في الكيستيون ديال الامتحان، وحنا من بعد غنخدموا شي امتحانات وغادي نشوفوهم. هنا قلنا لاباراي فيجيتاتيف هي كنسميوها لي كورميس، عقلوا عليها. Et la croissance qui est des assises spécialisées qu'on appelle méristème ou la as terminaux ou axillaires. Et في كيتواجدنا هذا الميغيستيم كيتواجدنا على لي بورجيون terminaux ou axillaires. إذا دابا ننتقلوا لاباراي ريبرودكتور. l'appareil reproducteur كيفاش كتكاثرنا هاد لي بلونت هذا، عندنا لي زورغان reproducteurs chez les cormophites sont protégés par une enveloppe cellulaire qui constitue la paroi des sporonges et des gamétonges. بالنسبة احنا كنعرفوا لي بلونت كيتشكلوا لنا عبر دي سبور اي دي غاميت. هنا عندنا لي كورموفيت باش كنميزوا لاباراي فيجيتاتيف ديالهم. هنا لي زورغان reproducteurs ديالهم كيكونوا لي كورموفيت سون بروتيجي، كيكونوا مبروتيجيين باغ اون انفولوب سيلولير اللي كيشكلنا واحد لا باروا ديك لي سبور او لا ديك لي غاميت ديك لي بلونت. وباش كنميزوهم هنا بالنسبه لي كورموفيت كيكون عندهم سبورونج، دائما كتلقى عندهم في الاخر هاد اونج اي دي غاميتونج. باغ اكزومبل عطاك شي شيما وعطاك من تحت هذا دي غاميت او لا كتب لك دي غاميتونج اي دي سبورونج وقال لك حدد لي ديال من انطلاقا من هاد اونج، خاصك تعرف بلي هي كنتمي لي كورموفيت. هنا باش كنميزو لاباراي ريبرودكتور مع لي طالوفيت. باقي عاد نشوفو في فيديو اللي ماجي. اذا بالنسبه لاباراي فيجيتاتيف هي هادي، لاباراي ريبرودكتور هي هادي، عندنا سبورونج اي دي غاميتونج. هذا هو الديفينيسيون ديالها. دابا غادي نتعرفوا على لورغانيزاسيون سيلولير اي لي سيلول لي بلونت باش كيتشكلوا لنا. وبالنسبة للأورغانيزاسيون سيلولير عندنا لا سيلول فيجيتال اي كوم لا سيلول انيمال، كتحتوي على الميتوكوندري نويو الريتيكولوم اندوبلازميك اي اباري دو غولجي. Et puis ces organes, ils contiennent des organes spécifiques, par exemple vacuole, chlorophylle et paroi. هنا يعني لا سيلول فيجيتال كتكون نفسها لا سيلول انيمال، يعني كتحتوي على لا ميم اورغان ميتوكوندري نويو ريتيكولوم اندوبلازميك اباراي دو غولجي اكسيتيرا. مي كاينين واحد لي زورغان سبيسيفيك، كونتيان دي زورغان سبيسيفيك اللي كيميزوا لنا لي سيلول فيجيتال اللي هما الفاكيول كتكون عندها غروند فاكيول، اي الكلوروبلاست كتكون فيها لي كلوروبلاست، اي الباروا الجدار الخارجي اللي كيميز ما بين سيلول انيمال اي فيجيتال. المرحلة الثالثة عندنا بارتيكولاريتي دي سيلول فيجيتال، يعني كيفاش كتجزا هاد لي سيلول. عندنا لي سيلول فيجيتال اي اوكاريوت، كتكون اوكاريوت عندها لي نويون فري. Et dans les cellules végétales, système différent des cellules animales par les caractères suivants, la taille et la forme. كتكون عندنا لي سيلول فيجيتال فيها واحد سيستيم ديفيرونت افيك لي سيلول انيمال. علاش؟ حيت كتكون لا طاي ديالها مختلفه على لي سيلول انيمال، اي لا فورم ديالها مختلفه كذلك. بحال لا فورم كتحدد الكلوروبلاست اي الباروا كيحددنا لا فورم فاكيول اي ريكتونغولير كتكون سداسيه الشكل. اي لا سيلول انيمال كتكون يعني تقريبا دائريه. اذا هنا كتكون تعرفنا يعني على لا سيلول كيفاش كتكون وباش كتميز مع لا سيلول انيمال. دابا نهضروا على الباروا او الممبران بلازميك د لا سيلول فيجيتال وماهيش كيتكون. دونك بالنسبه للممبران بلازميك د لي سيلول فيجيتال عندنا il délimite la partie externe du yoloplasme
Elle assure les échanges intra et intercellulaires. Elle est rigide. Elle est appliquée contre la paroi primaire. Là, la membrane plasmique des cellules végétales qui délimite la partie externe, qui a la partie externe du holoplasme, et il assure les échanges intra et intercellulaires qui comme les échanges intra et intercellulaires, les transports كاملين qui يكونوا متواجدين عليه. Et il est rigide qui يكون صلب. Il est appliqué contre la paroi primaire, qui est comme appliqué contre la paroi primaire, de la paroi. Et donc, les constituants principaux de les cellules, qui sont formés de microfibres, de microfibrilles de cellulose d'une matrice. كتشكلنا واحد الميكروفيبريل هو les constituants principaux اللي كيخلينا لي سيلول في لا فورم ديالها وكيحافظنا على لي زورغان في البوزيسيون ديالهم. Et les constituants secondaires, on a par exemple la cellulose, les pectines et les hémicelluloses et des protéines. Alors, ce sont des constituants secondaires. Mais des constituants primaires, les assassines, on a des microfibrilles. إذن هذه هو la membrane plasmique هذوما les constituants les cellules végétales primaires et secondaires. دابا غادي نحاولوا نشوفوا ديك transformation intracellulaire بالنسبة لهاد les cellules végétales. إذن بالنسبة les échanges intracellulaires يعني les échanges اللي كتمناهم الوسط الخارجي الوسط الداخلي les cellules végétales. On a les possibilités d'échange intracellulaire. La paroi est perméable à l'eau et les substances descendent. Donc, les échanges de matière entre les cellules végétales sont possibles et assurés par le plasmodisme ponctuation. هنا كيكون عندنا ديك la paroi des cellules كيكون عند واحد النفاذية de l'eau perméable à l'eau. Et les substances descendent. Et les substances بما فيهم الجليكوز et أي substance كتحتاجها les cellules. كتكون الباروا ديالها عند واحد النفاذية للوم إما كيكون واحد ترانسبور عن طريق دي بروتيين أو لا كيكون واحد الانغراس في الباروا. Donc بالنسبة les échanges, donc les échanges de matière entre les cellules végétales sont possibles. Il assure par le plasmodisme ponctuation. هاد البلاسموديزم ponctuation هي اللي كتسمحنا او اللي كتعاون لي سيلول فيجيتال باش دير هاد لي زيشونج اونتر الوسط الخارجي اي الوسط الداخلي ديالها. اذا هنا غادي نتحدثوا على دو اورغانيزم اللي مهمين بزاف لي سيلول فيجيتال واللي كيميزوها عن باقي لي سيلول الاخرين. عندنا لا فاكيول اي لي بلاست. بالنسبة لافاكيول إلى بوفيل دو لا سيلول هي كتعتبر كلا بوفيل دو لا سيلول. Il permet la gestion de l'eau et limite par la membrane thermoplaste. كتأدي هي ولا كتسمح بواحد الجيسيون دو لو et كتكون limitée par la membrane thermoplaste. كتكون محدودة بواحد الممبران ديال التhermoplaste. بالنسبة لي بلاست لي بلاست هو المسؤول على المادة العضوية. كتكون عندنا إلي اي اون فونكسيون ميتابوليك كيأدينا واحد لي فونكسيون ميتابوليك وهاد لي بلاست هادو راهم مهمين بزاف لي سيلول فيجيتال وعليهم كتعتمد باش كدير المادة العضوية ديالها. عندنا إلي فونكسيون ميتابوليك اللي منهم لي كلوروبلاست كيكون عن طريق الفوتوسانتيز et les amyloplastes, les amyloplastes qui adina des fonctions les stocks de l'amidon, fait qu'ils تم تخزين de l'amidon. Et كذلك chromoplaste. هادو هما دو organes اللي مهمين بزاف لي سيلول فيجيتال وكاينين لي زورغان اخرين تا هما عندهم الدور ديالهم مي كيبقاو هادو هما اللي كيميزو لي سيلول فيجيتال. دونك إذا الطلبة نكتفيو بهذا المعلومات هادو ونديرو التتمة إن شاء الله في الفيديو اللي ماجي باش ما نطولوش بزاف في الفيديو
وكنتمنى نكون فيتكم بشي حاجه، ونكون عند حسن الظن الجميع. وما نساوش ديروا جيم وابوني القناه، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله، والله يعاون.